الله المبدئ المعيد ينشر رحمته على عباده وهو الولي الحميد سبحانه قاصم كل متجبر عنيد إن بطش ربك لشديد. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله ربكم والعمل بما أمركم تفلحوا في دنياكم وآخرتكم. اسمعوا لنداء خالقكم: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أيها الصائمون القائمون القانتون الذاكرون، يا من بين أنواع الطاعات تتنقلون وفي مدارج القرب من ربكم ترتقون، أبشروا واستبشروا، فإن الله قد وهبكم منه منحة وفضلا وأنزل إليكم من لدنه ذكرا تقف القلوب خاشعة أمام معانيه وتلهج الألسن بحمد الله على ما أنزل فيه. إنه كتاب ربنا الذي أنزل في ليلة مباركة تقدر فيها المقادير وتقضى فيها الأحكام وتكتب فيها الأرزاق والآجال وسائر أعمال العام. إنها ليلة القدر التي أنزل الله تعالى سورة باسمها تعظيما لقدرها وإجلالا لشأنها، وهي سورة قصيرة في مبناها عظيمة في معناها، جاءت بين سورتين كريمتين، فقبلها سورة اقرأ التي تشير إلى بدء التنزيل وأوانه، وبعدها سورة البينة التي فيها ظهور نوره وبرهانه، وهي في وسطها تبين شرف زمانه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر فانظروا كم في هذه الآية الكريمة من دلالات التعظيم لله ولليلة التي نزل فيها كتاب الله. قال أحد الصالحين: نزل فيها كتاب ذو قدر بواسطة ملك ذو قدر على نبي ذي قدر. عباد الله، تأملوا كيف كرر الله تعالى ذكر ليلة القدر 3 مرات في سورة القدر ليسترعي الاستماع إلى عظيم شأنها ويغرس في القلوب جلال قدرها. ثم يأتي الاستفهام الكريم ليحرك القلوب وينبه العقول: وما أدراك ما ليلة القدر؟ إعلانا بأن حقيقتها فوق التصور وأن فضلها لا يحيط به البشر. فأتى الجواب العظيم: ليلة القدر خير من 1000 شهر. لم يقل تساوي بل قال خير، إشارة إلى فضل يتجاوز المقاييس. فهي ليلة تفوق أعمالها أعمال عمر طويل من الطاعات. فهنيئا لمن وجده الله في صفوف القائمين خاشعا وسمع صوته مع الداعين ضارعا، أو اطلع على المتصدقين البارين
وسلم، فقد كان صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزرا وأحيا ليلا وأيقظ أهلا، وخصوا بمزيد اجتهادكم ليالي الوتر. قال صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان، فذلك أحرى أن لا تحرموا ليلة القدر، فهي ليلة عظيمة، من حرم خيرها فقد حرم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كيف لا وفيها تتنزل الملائكة الكرام يتوسطهم جبرائيل عليه السلام فوجا من بعد فوج، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. وإن الملائكة تلك الليلة أكثر في الأرض من عدد الحصى، يسلمون على المؤمنين ويؤمنون على دعاء العابدين، فطوبى لمن قامها مخلصا لربه مستحضرا قول نبيه صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ولا سعادة من ردد فيها دعاء النبي صلى الله عليه وسلم حين سألته السيدة عائشة رضي الله عنها قائلا: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فيا أيها الصائمون، يقول الله تعالى في ختام سورة القدر: سلام هي حتى مطلع الفجر. إنها سلام يغشى الأرواح فيملأها سكينة وطمأنينة، ويعم الأرض فيسكنها أمنا وبركة ورحمة. فانظروا كيف يريد الله لعباده السلام وينشر لهم أسباب الاطمئنان، ولكن المعتدين الغاشمين يخالفون أمر الله ويفسدون في الأرض، حتى صدق فيهم قول ربنا جل وعلا: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. لكن هيهات أن يزعزعوا ثقتنا بربنا أو يمسوا أمننا أو يهينوا تماسكنا، فإننا نستمد من قول ربنا حتى مطلع الفجر اطمئنانا أن الفجر لا محالة قادم، وأن النصر لا ريب آت، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. وإن ربنا عز وجل يحفظ هذه البلاد ويكرمها بإحسانها مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء، فهي تبسط أياديها البيضاء
والبعيد، ذي المساعدة والعطاء، وتعين المحتاجين والضعفاء، ومن صنائع المعروف التي نشهدها ما يرعاها سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد رئيس الدولة يحفظه الله من مبادرتهم بالإمارات لكفالة الأيتام عبر هيئة أوقاف أبو ظبي، فشاركوا فيها تنالوا من الله أجرا كريما، وعملوا هذه الأيام المباركات بطاعاتكم، واغتنموها في كثرة الذكر والتضرع إلى بارئكم، فقد أمركم بالدعاء ووعدكم بالإجابة، فقال ادعوني أستجب لكم. فاللهم يا مجيب الدعوات احفظ وطننا الإمارات، واحفظ قيادتها وأهلها والمقيمين على أرضها، واحفظ برها وبحرها وسماءها حفظا يليق بقوتك وسلطانك، وانصرها نصرا يليق بقدرتك وعظيم مقامك، واشملها بعنايتك وأمانك، وأدم عليها الأمن والأمان والعز والإحسان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم قها عدوان المعتدين وشر الأعداء والحاقدين، اللهم جازها بإجرامهم وعاملهم، اللهم جازهم بإجرامهم وعاملهم بسوء فعالهم وفساد نياتهم، ورد كيدهم في نحورهم، واحفظ بلادنا يا رب العالمين. اللهم احفظ جنود وطننا البواسل، واشدد أزرهم، وقو عزيمتهم، وسدد رميهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، واجزل أجرهم وثوابهم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتلاوة القرآن، وأعنا على طاعتك يا رحمن. اللهم اجعلنا بك مؤمنين ولك عابدين، وبفضل ليلة القدر من الفائزين، وبوالدينا بارين، وارحمهم كما ربونا صغارا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ دولة الإمارات بحفظك، واغفرها بفيض نعمك، وزدها من واسع فضلك، وأدم رخاءها وازدهارها يا رب العالمين. اللهم احفظ الشيخ محمد بن زايد رئيس الدولة بحفظك، واكلله بلطفك، وأحفظه برحمتك، واشمله برعايتك، وأظله بعنايتك، واجعل عمله في طاعتك، وأيده بنصرك، وهيئ له من أمره رشدا، وكن له عونا وسندا وهاديا ومسددا، وأنر بصيرته، ووفق مسيرته، وسدد قوته وسدد قوله وفعله، وبارك في عمره وعمله، واجعله مفتاحا للخير إغلاقا للشر، موفقا في كل أمر. اللهم وفقه ونوابا وولي عهده الأمين والشيخ محمد بن راشد، وولي عهده ونوابا وإخوانه حكام الإمارات وأولياء عهودهم بما تحبه وترضاه. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والقادة المؤسسين، والشيخ مكتوم، والشيخ خليفة بن زايد، والشيخ حمدان، وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك، وأدخلهم
بفضلك فسيح جناتك واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك واجزل لهم ثوابك وأفرغ عليهم من فيض عطائك واجزي أهليهم خير ما تجزي الصابرين. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر